حاجة برك، نحب على بيتنا اخواتي وعلى نوقف على ساقاي تحت من الخربه اللي كنا نبدو فيها. عندي أربعة صغار، راجلي متوفي، نحب شكون يعاوني على صغاري. وجات جمعية وجوني يعني الهلال الأحمر واحدة جمع الفتح، ما يعني يعطوني كان في الماكلة كهو. جاتني جلطة أيامات التالي، فمي معوج هاك تشوفوا فيا يعني، وعيني مريضة، ما نجمش نغزر بها مليح. لا طالبة فلوس لا شيء، طالبة شكون يعاوني حتى في بيت، يعني نلقاو كل مرة في بلاصة، ما ناش راكحين في بلاصة واحدة. نبيعوا في المشوار في الشارع باش نجموا ناكلوا ونوكل أنا صغاري. يشوفوني العباد يقولوا لي خلي numéro تليفونك تنعاونوك، وما فما حتى شيء. يجوا شوفوا على عينيكم، نبت يعني في كردونه، ما عندناش حتى خطا، ما عندناش. اختي معاقه ما عندهاش حتى حوايج باش تلبس، نحن كيف كيف. انا اسمي حي، كنت نسكن في جعفر، ظروفي على قدها، نحب شكون يعاوني، حتى شكون يعاوني. عندي أربعة صغار، راجلي متوفي، نحب شكون يعاوني على صغاري، يعني حتى في بيت بركة يزي، دنيا باردة يعني. وجات جمعية وجوني يعني الهلال الأحمر واحدة جمع الفتح، ما يعني يعطوني كان في الماكلة كهو. أنا جاتني جلطة أيامات التالي، فمي معوج هاك تشوفوا فيا يعني، وعيني مريضة، ما نجمش نغزر بها مليح. كل مرة نحن نباتوا في بلاصة. أنا مانيش طالبة حتى شيء، لا طالبة فلوس لا شيء، طالبة شكون يعاوني حتى في بيت نقعد فيه أنا وصغيراتي نسكن فيه. وين تعيش تو؟ نحن كل مرة في بلاصة، مرة في جامع الفتح، كل مرة في بلاصة، نشوفوا نلقاوش بلاصة ندخلوا فيه نرقدوا، يعني نلقاو كل مرة في بلاصة، ما ناش راكحين في بلاصة واحدة، كل مرة في بلاصة. نبيعوا في المشوار، نقعدوا نبيعوا في المشوار في الشارع باش نجموا ناكلوا ونوكل أنا صغاري. نحب شكون يعاوني، يرحم والدين الناس الخير، يرحم والديه اللي يعاوني في بيت نقعد فيه أنا ولادي، يرحم والديه. صغار كيفاش عاملين، يقراو ما يقراوش؟ يقراو يروحوا يقعدوا كل مرة في بلاصة، نحن كل مرة في بلاصة، ما عندناش مقر صحيح، كل مرة في بلاصة. أنا يشوفوني العباد يقولوا لي خلي numéro تليفونك تنعاونوك، وما فما حتى شيء. مشيت للمعتمد ما فما حتى شيء زاد كيف كيف. عندي ولدي هذاك صغير مريض زاد، فهمتني؟ انا يعني كل مرة كنت تشوفوا يعني اجوا شوفوا على عينيكم، نبت يعني في كردونه، ما عندناش حتى خطا، ما عندناش. اختي معاقه ما عندهاش حتى حوايج باش تلبس، نحن كيف كيف. يروحوا يمشوا يقراو، حتى ال goûter نتاعهم ما نلقاش حتى باش ناخذ لهم goûter، ما عنديش حتى باش نفطرهم، ما همش ياكلوا كيما الصغار، فهمتني؟ يعني نحب شكون يعاوني، يرحم والدين الناس الخير، حتى في جرد بيت بركة نقعد فيها انا ولادي واختي يعني، فهمتني؟ كان تحكي لنا اختك على روحها شوية. نحب حاجة برك، نحب على بيتنا اخواتي وعلى نوقف على ساقاي. انت كيفاش مرضت ولا كيفاش؟ طحت من فوق، طحت من الخربه اللي كنا نبتوا فيها. شنو قال لك الطبيب؟ ما قالوا لي ما عملية ولا امشي اعملي مساجات، وانا ما عندي. فما امل باش تمشي على ساقيك؟ لازم تمشي على ساقيك، اما عملية ولا يعملوا لك حديد ولا مساجات، وانا ما عنديش. شكون يعاوني على الاقل باش نقف على ساقاي، وبيت صغير، حتى بيت صغير، يرحم والديكم. كان تعطي numéro تليفونك باش كان اللي يحب يعاونك يعاونك. 52 07 28 40. ان شاء الله صوتك يوصل مدام.